الكل امهاتنا، العراق بشيلتك يختل اذا يخاف، يا المعلمة الزلم ما تنطي بالقاع، لو بالجبهة ولدك لو يثورون، كفك ما يربي غير الاسباع، يمه وصبر قلبك غالب ايوب، يومية شهيد وبكي ووداع، وهسه للتظاهر جدرك يروف، تحسبين الوطن كان ابنك وجاع. عاش العراق، حياكم الله.